بسم الله بسم الله. صح، طب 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 طب. دقيقة برك خاوتي، يا هاي رجلي نبداو. يجوا يسبونا. La police algérienne parce que لازم يشوفوا هاد la vidéo. La police algérienne طاقيو لي la police algérienne parce que لازم يشوفوا هاد la vidéo، يشوفوا هاد الانسان parce que طغى، صرا مشكل وين بنادم ça fait un moment هو يدير علينا les vidéos. Mais هاد الخطره genre vraiment لحقت très très grave، وين راهو يبعث ناس باش يقول لهم يجوا يسبونا، يجوا يحرض فيهم باش يضربوني، باش على الضرب من يقتلونا. الاخر الحق وين يقول غادي نحكم مرتك ونمحطها بالصوت، وما تبقاش تقول لي علاه، لان الله سبحانه وتعالى يقول واضربوهن. اذا نديروا على هضرتك، يقول الله تعالى فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم، يعني انا وياك دروك نوضوا اي كافر نلقاوه قدامنا نقتلوه. بلادنا ماهيش هكا، وبلادنا حاربت هذا المشكل، ماشي باش دركا في 2026 نلقاو بنادم يجي يحرض شكون هادو؟ والله ما على بالي، يعني نشوف دقيقة دوك دقيقة. عباد ويحرض في les réseaux sociaux. Couple internet واسمه couple goals. ويدير les vues à chaque. انا خطره الاولى افيشاني معليش، زاد دارها معليش، بصح لحقت وين؟ Fois c'est bon. بصح لحقت وين؟ Alors que هو يهضر على الدين وهو يجي يهضر عليا. كانوا قادرين يتفاهموا قبل باش parce que manque de communication، mais bon راه. او يقول لهم اقراو قران، هو يقول لهم نحن نجي نضرب مرتك، نضربها بالصوت، ويزيد يشجعنا في les commentaires راكم بالصوت. تشوفوا، يقول لهم بارك الله فيك اللي قال له واحد ضرب بالصوت. شوفوا ال commentaire هنا. 2026 تهدر في les réseaux sociaux freely librement وتقول الضرب بالصوت وكذا، شكون؟ Problème مع نساء. والموسيقى راهم دايرينها مليحه، موسيقى تاع زعما باش زعما تاع كيما تاع المصداقيه، antique antique. Toujours دائما يجبدوا نساء تجيهم. بلادنا ماهيش هكا، بلادنا حاربت هذا المشكل depuis des années. سحقيتكم اليوم طاقيو la police algérienne. خاطر الاولى ما هدرت، ال deuxième ما هدرت، بصح لا الحق وين يهدر على la violence directement في انستغرام، نضربها ندير كدا في les réseaux sociaux، هذه ممنوع، ما كانش، ما تجوزش هكاك. مانيش قادر بلادي تزيد تولي للور، هدرنا فيها ça fait quelques jours، هذا مشكل. Exactement، ال contenu تاعنا vraiment c'est pas باش vraiment on aide les gens، باش نديفلوبيو، باش نعاونوا الجزائر. دقيقة برك، ما فهمتش هاد la partie يا اخو والله العظيم. خلينا دقيقة دوك نوليو الموضوع المهم كاع في la vidéo، فاهم؟ Mais هادي la partie ما فهمتهاش، دقيقة. هذا مشكل. Exactement، ال contenu تاعنا vraiment c'est pas باش vraiment on aide les gens، باش نديفلوبيو، باش نعاونوا الجزائر الجديده. واش دخل؟ ما فهمتش باش واش من contenu يا اخو، انا حاب نعرف برك. ها والله العظيم يا خوتي ما فهمتش يا اخو باش. OK مليح، antique antique يا اخو، Algeria is healing. انا راني مع انتيك يا اخو، خلوي خلوي دوك ندير j'aime، انا درت j'aime. كيفاش انا la dernière fois قلت لكم يا ودي تعلموا قراو قران وحد. No way internet، no way يا اخو. Time out، time out، time out. Shit man. ولات قري كاع يتيك يو. نهار كامل يا اخو، نهار كامل، نهار كامل، نهار كامل، نهار كامل، والله غير نهار كامل يا اخو. خلاص خلاص، هاي تريقلت، هاي تريقلت، هاي تريقلت، هاي تريقلت يا اخو. صح صح، اعتذر، we back. صح، نكملو. تكم تدبروا كما ربي قال ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر. فلا تتدبرون. Jamais طلبت منكم حاجه depuis un moment. الغالب ماناش دوكا في الجزائر. هادشي ماهوش في الجزائر، OK. تعيشوا la police algérienne طاقيو لي la police algérienne parce que لازم. D'accord، OK، صح، دقيقة، مش راح نهضروا، مش راح نهضروا، راح نشوفوا برك الطرف الاخر، نشوفوا الطرف الاخر، OK. الناس اللي خدموا عقلهم كيما خونا منا. من نهار décidيت نفتح كتاب ربي ونبدا نفهم ونبدا نقرا ونبدا نتعلم وحدي وما نخلي حتى افكار خارجية يجيو ياثروا عليا على قراءتي وعلى فهمي في هذا الكتاب، حياتي تبدلت. حبيبي، بناء على هضرتك غادي نحكم مرتك ونمحطها بالصوت، ومش قاش تقول لي علاه، لان الله سبحانه وتعالى يقول واضربوهن، وانت قلت لنا باللي القران الكريم خاصنا نفهموه بدون تدخلات خارجيه، كل واحد يفهم القران بفهمته، حكم المصحف وفهم القران وحدك بلا تفسير وبلا شيوخ وبلا علماء. اما لا، انا هذه الايه فهمتها باللي اي مرة نلقاها قدامي نضربها، وباغي نبدا بالزوجه تاعي. انت اللي اخترعت هذه القاعده، est-ce que ترديك هذه الهضرة اللي نقول فيها؟ اذا نديروا على هضرتك، يقول الله تعالى فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم، يعني انا وياك دروك نوضوا اي كافر نلقى صح، OK، تسمى كيتا ولا vidéo et cetera، معليش، صح، OK، صح، mais خونا هذا ايمن، هذا الاخينا ايمن، صح، بلا logique، بالفكر تاع الاخر هذاك الاول. اصبر شوف باش نعرف اسماواتهم برك. ايوب، صح، ايوب الاول واخينا ايمن، فاهم؟ صح، selon la logique تاع ايوب، على حسب واش فهمت من la vidéo هادية، راهو حايب التطور او حايب التطور والعلمانيه et cetera et cetera et cetera، فاهم؟ فهم القران هو من تطور، راك فاهم؟ parce que كيما قال هو قدامنا نقتلوه، وهذه على حساب الهضرة اللي تقول فيها يا خو. علمك، فاهم؟ ما تقدرش تفهم القران كيما راك حايب، راك فاهم؟ كاين ناس قراو اللغه العربيه، parce que القران باش تفهمه مليح، باش تعمق فيه، لازم تكون قاري اللغة العربية الفصحى مليح، parce que خاوتي كيما على بالكم باللي اللغة la plus riche كاع يتيك في le monde اللي هي اللغة العربيه، فيها عباك شحال من كلمه، شحال من معنى، شحال، راك فاهم؟ donc ما تقدرش نتايا تقرا كتاب الله وتفهمه كيما تحب، لا لا. وحبيبنا هذاك ايوب ياك يقول العلمانية والقرايه والتطور و et cetera et cetera. ايه، القراية والتطور باش نطوروا في كامل المجالات، في la médecine، في كذا في كذا، في الدين ايضا، راك فاهم؟ كيما على بالنا باللي في la fac et cetera، في العالم كاع يتيك، في la fac يقراو العلوم الاسلاميه، فاهم؟ donc ما تقدرش نتايا ت supporter العلم في اي حاجه، في la médecine، زعما في الطب لازم لنا العلم. كيف يا اخو؟ باش نداويو الناس لازم لنا العلم، OK. في الميكانيك، ايه، باش نخدموا طوموبيل لازم لنا العلم، لازم نقراو. وكي تجي للدين تقول لا لا، ماشي لازم نقراو، نفهمو كيما نحب. علاش ما نديوش الفكرة complète؟ علاش نحكموا الفكرة ونسقطوا منها؟ فاهم؟ نحكموا التطور، تبع بيها، Algeria is healing réglé. نحكموا التطور وال développement في العالم كاع يتيك، نسقطوا منه، ما ندوش كلش، ندو غير الحاجات اللي يساعدونا، فاهم؟ ايه، اذا باش نطوروا لازم نطوروا في كامل المجالات. وشنو هذا يا اخو؟ OK، صح، en plus كوتاو الفيديو باش معليش، صح، خلينا نشوف نكملوا دقيقه. خويا، انا قريت الايه وفهمتها كيما هاك. ياك انت قلت لنا فهموا القران بدون تدخل خارجي. على بالك باللي هضرتك هي اكثر كلام يدعو الى التطرف والارهاب. بالهضره تاعك راك تمد تبرير للجماعات الارهابية كما جماعة داعش وجماعه الفيس في التسعينات، انهم يبروا الاعمال تاعهم، هما تاني داروا. والسيد هذا الاول هذا يشوفوا هاد la vidéo، يشوفوا هاد الانسان parce que طغى والله. زعما دوك هاتيك حتى يقول لنا هذا ايوب هذا، حتى يقول لنا باش نعرفوا باللي كاينه حاجة راهي صاريه. زعما نستناو فيه باش يقول لنا هاد le jour كاين بزاف genre d'influenceurs ولا عباد في انترنت اللي يحبوا يديروا زعما هذيك état d'alerte، راك فاهم؟ زعما كتكون كاينه حاجه، زعما هما اللي يهضروا عليها الاولين، راك فاهم؟ بصح انا ما كان حتى état d'alerte، راك فاهم؟ ما كان حتى زعما حنا دوك هذيك سيد ما يسكنش même pas في الجزائر، راك فاهم؟ سيد ما يسكنش même pas في الجزائر، نستناو فيه يدير لنا فيديو في الكوزينة ويقول لنا خاوتي كاينه حاجه، طاقيو الشرطه، طاقيو كذا. تسمى حنا رانا نستناو فيها هذا باش يقول لنا est-ce que كاينه حاجة عيانه ولا لا. لا، هذه لو كان تصرا، زعما نفترض انه كاين بنادم برا راه يضرب في نسا، فاهم؟ خرج برا يضرب في نسا، مهبول، bon باين. قبل ما تلحق الدولة حيطيح عليه الشعب، فاهم؟ قبل ما تلحق الدولة راه رايح يطيح عليه الشعب الحاجه، فاهم؟ donc خلينا الحاج يا اخو، خلينا زعما état d'alerte، alors كيما كاين حتى état d'alerte في الحكايه، فاهم؟ كارثة يا اخو، الله كارثة frère. إيه bon خاوتي، كل واحد انت دير Algeria's Healing تاعك والاخر يدير المحتوى تاعو، السلام عليكم. ما كان حتى حسيتها باللي ما كان حتى حاجة تدعي لل polémique ولا je sais pas خو، فاهم؟ عم يديروا هادوما في الدراما، حبوا يلونسيو حاجة برك باش يبانوا، راك فاهم؟ بالك زلق في كاش، انا نسلق خالي لك تحرش بيا يا اخو، هذا خلينا نتحرش.